طابت أوقاتكم بكل خير من الفضائية الإريترية. نقدم لكم نشرة الأخبار والمستهل بأبرز العناوين. وزير الشؤون الخارجية يلتقي كبير مستشاري الرئيس دونالد ترامب. إحياء يوم السلاح العالمي على مستوى البلاد. تخزين مياه كافية من المياه في السدود والخزانات في عهد غيه. الكونغو ورواندا تبدأ تنفيذ خطة أمنية الشهر المقبل. كندا وأندونيسيا توقعان اتفاقيات تجارية وأخرى دفاعية. اتفاق ب 14 مليار دولار. ترامب يحسم صفقة تيك توك بأمر تنفيذي. إلى التفاصيل. التقى وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح في 25 من سبتمبر في مدينة نيويورك مع كبير مستشاري الرئيس الأمريكي دونالد ترامب للشؤون الأفريقية مسعد فارس بوليس، وبحث تجديد العلاقات بين إريتريا والولايات المتحدة. وناقش اللقاء الذي جرى على هامش الدورة 80 للجمعية العامة للأمم المتحدة فرص تعزيز الشراكة الثنائية، وأكد على أهمية العلاقات الثنائية البناء والتعاون في الاستقرار الإقليمي والأمن والتنمية الاقتصادية. وأكد الوزير عثمان في اللقاء على استعداد إريتريا للحوار الهادف الذي يحترم السيادة الوطنية والعمل في شراكة في مجالات ذات الاهتمام المشترك، وخاصة في منطقة القرن الأفريقي وحوض النيل والبحر الأحمر. وأشاد الوزير عثمان أيضا بالفرصة القائمة لاستكشاف إمكانيات التعاون مع الولايات المتحدة، مؤكدا الالتزام إريتريا القوي بالسلام الإقليمي والتنمية المستدامة. وقال كبير مستشار الرئيس دونالد ترامب للشؤون الأفريقية مسعد فارس بوليس أن بلاده ترغب في معرفة وفهم عميق للمنطقة ذات الأهمية الكبيرة للتجارة الدولية والأمن ومكافحة الإرهاب، معربا عن اعتقاده القوي بأن اللقاء سيؤدي إلى فصل جديد في العلاقات الإريترية الأمريكية وحوار الشراكة الأعلى في مجالات التجارة والاستثمار والبنى التحتية والنقل والاتصالات والتعاون الأمني. واتفق الجانبان على مواصلة اللقاءات المماثلة في الأشهر المقبلة. حضر اللقاء سفيرة إريتريا في الأمم المتحدة السيدة صوفيا تصفى مريم، والقائم بأعمال السفارة الإريترية في الولايات المتحدة الأمريكية سيد برهاني جبريهوات. ومن المنتظر أن يفتح هذا اللقاء المهم نهاية عقدين من العدائيات الأمريكية على إريتريا بما فيها الحظر وعواقبها، وفتح فصل جديد وواعد من العلاقات الطبيعية بما يخدم المصالح المشتركة للبلدين ومنطقة القرن الأفريقي بشكل عام. تم إحياء يوم السياحة العالمي تحت شعار السياحة للتغير المستدام اليوم 26 من سبتمبر بقاعة مدرسة أبراهباتا للمكفوفين. وأشارت مسؤولة قسم السياحة بالإقليم السيدة ليا جبرا مريم في كلمتها إن ذكرى يوم السياحة هذا العام يتم الاحتفال به من خلال أنشطة مختلفة على مدار الأسبوع بالتعاون ومشاركة المؤسسات الحكومية والاتحادات الوطنية. وأوضحت السيدة ليا أن حكومة إريتريا أعلنت بوضوح في سياساتها عن ضمان أن يكون قطاع السياحة آمنا ومسؤولا لصالح الأجيال، مشيرة إلى ضرورة تكامل الموارد الطبيعية والثقافية للبلاد مع الاستقرار والأمن، مصحوبة بخدمات فاعلة وتنافسية، وأن البلاد تمتلك إمكانيات ضخمة لتلبية احتياجات السياح وأن نصبح مستفيدين من القطاع. وذكر رئيس لجنة تنظيم الفعاليات بدورها أن جمعية المرافق السياحية بالتعاون مع الجمعية الوطنية للمكفوفين أجرت استعدادات واسعة للاحتفال بهذا اليوم الذي يشمل فعاليات رياضية وعروض ثقافية وتسويق للمنتجات المحلية إلى جانب أنشطة مختلفة ذات الصلة والتي تستمر حتى 29 من سبتمبر الجاري. وتعهد رئيس الجمعية الوطنية للمرافق الخدمية والسياحية السيد سلمون قرماي بدوره بمساهمة الجمعية في البرامج السياحية التي تخططها الحكومة بكل فاعلية، مشيرا إلى دور السياحة في مساهمتها في التنمية والنمو الاقتصادي للبلاد الذي لا يمكن التقليل من شأنه. وحضر الحفل مسؤولون من بينهم وزيرة السياحة السيدة سكالومون كوريوس ورئيسة الاتحاد الوطني للمرأة السيدة تسفا ميكائيل. يتم الاحتفال باليوم العالمي للسياحة للمرة 27 من سبتمبر في 27 من سبتمبر للمرة 46 على مستوى البلاد، وللمرة 30 على المستوى
الوطني. نظمت فرع جمعية مقدمي الخدمات السياحية بإقليم عنسبة يوم أمس 26 من سبتمبر جولة إلى المواقع التاريخية لجبهة مسحليت بمناسبة اليوم العالمي للسياحة، وقدم شرحا حول الانتصارات التي تحققت من العام 1975 إلى العام 1988 ذاكرا فيها جيل اليوم مذكرا فيها جيل اليوم بضرورة معرفة تاريخهم بشكل صحيح وحمل إرث أسلافهم وآبائهم للمساهمة في تنمية وبناء البلاد. وذكر رئيس فرع الجمعية بالإقليم السيد قبري يسوس برهاني وممثل اللجنة المنظمة السيد قرماصين كيداني أن الجولة تأتي استمرارا للبرامج التي أطلقت خلال السنوات الأخيرة لتشجيع السياحة الداخلية. وأشاد مدير عام قسم السياحة بالإقليم السيد سالم علي بجهود المواطنين في نقل وتوريث التاريخ، موضحا بوجود مواقع تاريخية مثل قنفلوم وكساد مسحليت وجبهة حلحل وجبهة نارو منسع بإقليم عنسبة. أفاد مسؤول فرع الزراعة في مديرية الدقيح السيد يوهانس كفلو مريم أن 14 سدا و16 حاجزا مائيا الواقعة بمديرية الدقيح جمعت ما يكفي من المياه نتيجة موسم الصيف الممطر لهذا العام. وأوضح أن سعة التخزين المتوقعة لهذا العام تبلغ 3 ملايين متر مكعب، منها أكثر من 2,545,000 متر مكعب ما يعادل 84% تم تخزينها في السدود والحواجز التي تم إنشاؤها مسبقا. وأكد أن هذه السدود والحواجز ستساهم أيضا في التنمية الزراعية بشكل واسع. وذكر السيد يوهانس في الختام المواطنين بضرورة استخدام أساليب فاعلة في استخدام المياه وحماية أنفسهم من التلوث المائي، وحث المسؤولين الإداريين على مراقبة السدود والحواجز الواقعة في مناطقهم والمزارعين على الحذر من الآفات حتى يصل الحصاد إلى ثماره الأخيرة. تعمل شركة تربية الدواجن بالإقليم الجنوبي الواقعة في مدينة مندفرة جاهدة لتلبية احتياجات المزارعين من خلال توزيع الفراخ على مختلف المناطق الريفية لتمكينهم للانخراط في مجال تربية الدواجن، حسب ما أفاد به المدير التنفيذي للمؤسسة سيد فيليمون تولد برهان. وتقوم المؤسسة التي تبلغ طاقتها الإنتاجية نحو 90,000 فرخة بتوزيع الفراخ التي يبلغ عمرها يوما واحدا إلى المزارعين بإدارات الضواحي المختلفة بعد توفير الرعاية اللازمة لها لمدة شهر. وأضاف أن المهمة الرئيسية للمؤسسة هي ضمان توفير البيض وتلبية طلب السوق من خلال إنتاج الفراخ للأسر. وذكر أنه تم حتى الآن توزيع حوالي 60,000 فرخة بأسعار معقولة في مديريات سنعفية وعدغيح وصرونة وميعين، بالإضافة إلى الإقليم الأوسط. كما أشار إلى أن برامج التوزيع سيتم طبقا للممسوحات التي تقدمها الإدارات المحلية للتعرف على الأسر التي تحتاج إلى هذا النوع من الدعم الاجتماعي. وأفاد خبير تربية الدواجن سيد سقزاب منقستو بدوره أن الفراخ المقدمة من سلالتين يتم توزيعها على المزارعين بعد تقييم حالتها الصحية. وحث المزارعين على توفير الماوي المناسب والنظيف وتقديم الإعلاف المهمة واستشارة خبراء الثروة الحيوانية المحليين فيما يتعلق بإدارتها. وقالت خبيرة إدارة تربية الدواجن السيدة جنة السيوم أن تربية الدواجن يعتبر قطاع زراعي الذي يمكنه من أن يعطي نتائج سريعة ومربحة. الأخبار العالمية بعد فاصل قصير، تفضلوا بالبقاء معنا. أعلنت جمهورية الكونغو الديمقراطية ورواندا في بيان مشترك أن البلدين اتفقا على البدء الشهر المقبل في تنفيذ إجراءات أمنية بموجب اتفاق توسطت فيه الولايات المتحدة وفق رويترز. وجاء في البيان المشترك الذي صدر أيضا عن الولايات المتحدة وقطر وتوغو ومفوضية الاتحاد الإفريقي أن الاتفاق الذي تم التوصل إليه في اجتماع عقد في واشنطن يومي 17 و18 يدخل حيز التنفيذ في الأول من أكتوبر. وقال 3 مصادر مطلعة لرويترز أن الدول اتفقت على استكمال الإجراءات بحلول نهاية العام. وفقا للمصادر ستبدأ عملية للقضاء على تهديد جماعات القوات الديمقراطية لتحرير رواندا المسلحة والمتمركزة في الكونغو وتسهيل انسحاب القوات الرواندية في الفترة ما بين 21 وحتى 31 من أكتوبر المقبل.
ويضع جدول زمني تواريخ محددة لرواندا والكونغو لتنفيذ الخطة السلام وسط مخاوف من أنها تواجه مشكلات تعطلها. وقع الرئيس الأندونيسي اتفاقية تجارية وأخرى دفاعية مع رئيس الوزراء الكندي مارك كارني في وقت تعمل فيه كندا على توسيع علاقاتها مع دول جنوب شرق آسيا. وكان البلدان قد أعلنا في 2024 أنهما أنهيا المفاوضات التجارية التي بدأت في العام 2021. والاتفاقية التجارية الموقعة شاملة ما يعني أنها تفتح الباب أمام التجارة في العديد من القطاعات. وتدخل الاتفاقية حيز تنفيذ العام المقبل، ومن المتوقع أن تؤدي إلى انخفاض أسعار القمح والبطاطس والخشب وفول الصويا التي تنتجها كندا وفقا لمكتب كارني. كما وقع زعيمان اتفاقية التعاون الدفاعية قال عنها مكتب كارني أنها ستعمق التعاون في مجالات التدريب والتعليم والعسكريين والأمن البحري والدفاع السيبراني وحفظ السلام. وقع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أمرا تنفيذيا قال أنه سيسمح للتيك توك بمواصلة العمل في الولايات المتحدة بطريقة تلبي مخاوف الأمن القومي التي حددها القانون. وذكر نائب الرئيس جي فانس أن قيمة الشراكة الأمريكية الجديدة ستبلغ حوالي 14 مليار دولار، كاشفا بذلك للمرة الأولى عن سعر للتطبيق الشهير لمقاطعة لمقاطع الفيديو القصيرة. ووافق ترامب فإن الرئيس الصيني شي جي بينغ وافق على صفقة مقترحة بوضع تطبيق تيك توك تحت الملكية الأمريكية. ولم يصدر عن تيك توك أي تعليق على الفور يتعلق بما صدر عن الرئيس ترامب. أطلقت كوريا الجنوبية طلقات تحذيرية على سفينة تجارية كوريا الشمالية عبرت الحدود البحرية في المياه المتنازع عليها قبالة الساحل الغربي لشبه الجزيرة الكورية، وتراجعت السفينة بعد ذلك. وقالت هيئة الأركان المشتركة لكوريا الجنوبية أن الجيش أطلق خلال الواقعة تحذيرات شفهية واتبع البروتوكول المعتمد. وأوضحت هيئة الأركان المشتركة أن السفينة التجارية الكورية الشمالية عبرت الحدود البحرية المعروفة باسم خط الحدود الشمالي شمال غرب جزيرة بانغوانغ. وأتى الحادث بعد يومين من إجراء كوريا الجنوبية تدريبات بالذخيرة الحية عند خط الحد الشمالي. عناوين النشرة مرة أخرى. وزير الشؤون الخارجية يلتقي كبير مستشاري الرئيس دونالد ترامب. إحياء يوم السياحة العالمي على مستوى البلاد. تخزين كمية كافية من المياه في السدود والخزانات بعد غيح. الكونغو ورواندا تبدأ تنفيذ خطط أمنية الشهر المقبل. كندا وأندونيسيا توقعان اتفاقيات تجارية وأخرى دفاعية. اتفاق ب 14 مليار دولار. ترامب يحسم صفقات تيك توك بأمر تنفيذي. وصلنا إلى ختام النشرة التي قدمناها لكم من الفضائية الإريترية. إلى اللقاء.